فيلمنا النهاردة عن جثة ميتة ما فيهاش خدش واحد بتنتقم من كل اللي يحاول يلمسها. جثة من غير قلب بس مخها لسه شغال وبتحول المشرحة لمقبرة حية. وقبل ما نبدأ حطوا لايك واشتراك ويلا بينا. الحكاية بتبدأ في ليلة ضلمة جوه فيلا هادية في الظاهر، بس لأن جوه كان في مجزرة وحشية. الشرطة وصلت لقت جثث عيلة كاملة مقتولين بطريقة بشعة وغامضة جدا، ومحدش عارف مين اللي بدأ ولا إيه اللي حصل بالظبط. وبالمصادفة وهم بيدوروا بيلاقوا جثة بنت شابة في العشرينات مدفونة في تراب البدروم من غير هدوم. البنت دي ما فيهاش أي علامة تدل على الوفاة، لا جروح ولا طعنات، بشرتها ناعمة وكأنها نايمة. رئيس الشرطة بورك استغرب جدا وقرر ينقل جثة البنت الغامضة دي اللي سموها جين دو لأكبر مشرحة في البلدة عشان يعرفوا سبب وفاتها. ومن الفيلا بنروح فورا للمشرحة اللي بيديرها الأب تومي وابنه أوستن. الاتنين كانوا شغالين عادي على جثة تانية، وتومي بيعلم ابنه أصول التشريح والهدوء وبيقول له بلاش تسرع في الحكم على سبب الوفاة. وفجأة الشرطي بورك بيدخل عليهم بجثة جين دو وبيطلب منهم يعملوا تشريح سريع ويطلعوا بتقرير قبل الصبح عشان يلحق يجاوب على الصحافة اللي مقلوبة بره. وأول ما الأب والابن بيبدأوا فحص خارجي للجثة الغموض بيبدأ يسيطر على المكان. البنت ما فيهاش أي كدمات، بس لما بيفتحوا عينيها بيلاقوا لونها رمادي معتم. تومي استغرب جدا وقال إن العينين بتاخد اللون ده بعد الوفاة بكام يوم، مع إن الجثة لسه طازة وكأنها ماتت من ساعات قليلة. ولما فحصوا تحت ضوافرها لقوا آثار لسمات زرع غريب ونادر مش موجود في منطقتهم خالص. والأغرب من كده كواحل رجليها وإيديها مكسورين تماما من جوه، بس مفيش أي أثر لعلامات ربط أو كدمات على الجلد من بره. ولما فتحوا بقها عشان يشوفوا الأسنان كانت الصدمة، لسانها مقطوع بطريقة وحشية وبشعة. تومي هنا بدأ يربط الأحداث ببعض. وفي اللحظة دي أوستن وهو بيصور الجثة بالكاميرا الفورية اتفاجئ بفتحة مناخير البنت بتتحرك، وفجأة نزل منها دم وبعدها طلعت منها ذبابة حية. الأمور بدأت تخرج عن السيطرة، وتومي قرر يدخل في المرحلة التانية وهي التشريح الداخلي. ويدوب تومي بيمسك المشرط عشان يفتح الصدر الراديو اللي في الأوضة بدأ يشتغل لوحده ويطلع أصوات تشويش غريبة ومرعبة، وصوت أغنية قديمة بدأت تلعب. ومن وسط التشويش ده طلع صوت صراخ بشري. الأب والابن حاولوا يتجاهلوا الموضوع ويكملوا. أول ما تومي حط المشرط في الجثة نزل منها دم كتير جدا وبغزارة كأنها لشخص حي قلبه لسه بينبض. ولما فتحوا الصدر وطلعوا الرئة لقوها سودة ومحروقة تماما كأنها لشخص بيشرب سجاير من 30 سنة. ولما فحصوا القلب وباقي الأعضاء لقوها متقطعة ومجروحة من جوه، كأن البنت دي تعذبت تعذيب داخلي شديد من غير ما يلمسوا جسمها من بره. الجو بره المشرحة اتقلب فجأة لعاصفة رعدية مرعبة وبرق، وأوستن بدأ يخاف ويطلب من أبوه يقفلوا المشرحة ويمشوا ويكملوا الصبح، بس تومي صمم يكمل عشان يخلص المهمة. ولما فتحوا المعدة لقوا جواها زهرة سامة جدا هي اللي سببت سواد الرئة، ولقوا كمان قماشة قديمة ملفوفة ومربوطة بخيط. ولما فتحوا القماشة لقوا جواها ضرس مخلوع من الجثة نفسها. القماشة دي كان مرسوم عليها طلاسم وحروف ورموز سحرية غريبة جدا بتعود للقرن ال16. أوستن شغل مخه وقال لأبوه البنت دي اتكتفت واتعمل عليها طقوس سحرية سودة وموتوها كقربان وتضحية. وفجأة النور بدأ يرعش ويطفي، وأبواب تلاجات الموتى كلها فتحت لوحدها في نفس الوقت بقوة. الكشافات كلها ضربت وطلعت شرار والأوضة بقت كحل. أوستن نور كشافه وفضل يبص يمين وشمال، ولما بص على تلاجات الموتى لقى كل الجثث اللي كانت جواها اختفت تماما. مفيش غير جثة جين دو هي اللي قاعدة على ترابيزة التشريح. تومي وأوستن حسوا بالخطر وقرروا يهربوا فوراً. جريوا على الأسانسير لقوه واقف لأن الكهرباء قطعت والجنريتور مش مدي باور كفاية. راحوا للباب التاني اللي بيطلع للبدروم لقوه مقفول تماماً لأن في شجرة ضخمة وقعت عليه من بره بسبب العاصفة. شبكة التليفون كمان طارت وما بقاش فيه أي وسيلة اتصال. قرروا يرجعوا للمكتب يستعملوا التليفون الأرضي، وهم في الطرقة سمعوا أصوات خطوات رجلين جاية عليهم من ناحية المشرحة كأن الميتين بيتمشوا. جريوا وقفلوا الباب وراهم وحطوا وراه كومودينو تقيل. تومي لحق يطلب الشرطة ويكلم بورك، بس الخط قطع فجأة. تومي دخل الحمام عشان يغسل جرح في إيده اتعور بيه وهو بيشرح، ويدوب بيبص في المراية لقى الستارة بتتحرك، وفجأة اتضرب بقوة وعنف من شبح غامض عينيه لونها رمادي. تومي أخد علقة موت وباب الحمام اتقفل عليه،
أوستن كسر الباب ودخل، لقى أبوه مرمي على الأرض وجسمه كله كدمات زرقاء مرعبة. الأب قال لابنه: الشبح اللي ضربني عينيه رمادي زي عيون البنت بالظبط. أوستن قال لأبوه إن مفيش مفر ولازم يرجعوا يكملوا التشريح عشان يعرفوا سبب الوفاة الحقيقي. يمكن لو عرفوا السبب اللعنة دي تنتهي. رجعوا المشرحة واتفاجئوا إن كل الأعضاء اللي طلعوها من الجثة اتحللت وعفنت في دقايق. إحنا هنحرق الجثة دي ونخلص. ولسه هياخدوها، أبواب الأوضة كلها اتقفلت عليهم بقوة. أوستن جاب فاس وحاول يكسر الباب وعمل فتحة صغيرة وبص منها، لقى جثة البنت اللي عينيها متخيطة واقفة قدام الباب من الناحية التانية وبتبص عليه. أوستن اتفزع ورجع لورا وقال: أنا هحرقها هنا. رش عليها بنزين وولع فيها، بس النار مسكت في السقف وفي الأوضة كلها والجثة ما اتحرقتش. تومي جاب طفاية الحريق وبصعوبة طفوا النار، ولما بصوا على الجثة لقوها سليمة وما اتحرقش فيها ولا شعراية. وفجأة الباب فتح تاني وسمعوا صوت الأسانسير بيشتغل. جريوا عليه بسرعة، بس على ما وصلوا كان قفل. ففضلوا يدوسوا على الزرار وهم شايفين خيال جثة بتقرب منهم في الطرقة الضلمة. وبصعوبة الباب فتح ودخلوا، بس الأسانسير مرضيش يتحرك والجثة قربت منهم جدا. تومي أخد الفاس من إيد ابنه واستنى الجثة تقرب وراح ضربها بكل قوته. بس الصدمة إن اللي انضربت ما كانتش الجثة، دي كانت إيما صديقة أوستن اللي جت تنقذهم بالإسانسير. إيما ماتت في الحال بين إيدين أوستن اللي انهار وفضل يبكي عليها. تومي شد ابنه ورجعوا تاني لأوضة التشريح وقرروا يكملوا فحص في مخ الجثة عشان يخلصوا من الكابوس ده. أخدوا عينة من المخ وحطوها تحت الميكروسكوب، وهنا كانت الصدمة اللي وقفت قلبهم. خلايا المخ لسه عايشة وفيها نشاط كهربائي كامل. المخ ده لشخص صاحي مش ميت. أوستن صرخ وقال لأبوه: دي لسه عايشة يا بابا وحاسة بكل ألم وجرح عملناه فيها. تومي هنا فهم الحقيقة كلها. البنت دي ما كانتش ساحرة، دي كانت بنت بريئة من القرن ال16. اتهموها بالسحر وعذبوها وقتلوها ظلم، والطقوس اللي عملوها عليها اتقلبت العكس، وبدل ما تموت بقت حية من غير قلب، وكل عذاب اتعذبته بتعذبه للي يحاول يشرحها أو يقرب منها. الأوضة بدأت تتزلزل بقوة، والجثث اللي بره بدأت تكسر الباب بعنف عشان تدخل تقتلهم. تومي وقف قدام الجثة وبص في عينيها وقال لها بدموع وعجز: أنا مش هقاومك، خدي روحي وعذبيني زي ما تحبي، بس بترجاكي تسيبي ابني عايش. وفي اللحظة دي الجثة بدأت تنقل كل عذابها وألمها الداخلي لجسم تومي. كواحل تومي بدأت تتكسر لوحدها وأعضاؤه بدأت تنزف وعينيه اتحولت للون الرمادي. تومي انهار من الوجع الرهيب وصرخ في ابنه: اقتلني يا أوستن، اقتلني وريحني. أوستن بدموع وقلب مكسور مسك السكينة وذبح أبوه عشان ينهي عذابه الرهيب. ومع موت تومي فجأة عيون الجثة رجعت طبيعية، وكل الجروح والكسور اللي في جسمها اتقفلت لوحدها ورجعت سليمة تماما. أوستن سمع صوت الشرطي بورك بينادي عليه من بره وبيقول له إنهم شالوا الشجرة وبيطلب منه يفتح الباب. أوستن جري على السلم المتهالك عشان يفتح الباب، بس الباب برضه ما بيفتحش، وصوت الشرطي اتقلب فجأة لأغنية الراديو المرعبة. أوستن لف وراه لقى أبوه تومي ميت واقف وراه وعينيه رمادي وبيبص عليه. من الخضة والرعب أوستن فقد توازنه ووقع من فوق ترابزين السلم على دماغه ومات في الحال. تاني يوم الصبح العاصفة هديت والشرطة وصلت للمكان، وطبعا لقت جثث تومي وأوستن وإيما مقتولين، وكل الجثث التانية رجعت مكانها في التلاجات بشكل طبيعي. بورك وقف مذهول ومش فاهم إيه اللي حصل للأب والابن اللي يعرفهم من سنين، وأمر المساعدة بتاعته تنقل جثة البنت الغامضة دي بره المدينة خالص عشان يخلصوا من لعنتها. وجوه عربية النقل وهي ماشية في الطريق فجأة الراديو بيشتغل لوحده وبيلعب نفس الأغنية المرعبة، وبنلاحظ في اللقطة الأخيرة صباع من صوابع رجل الجثة بيتحرك. اللعنة لسه مكملة ورايحة لضحايا جديدة. وشغلوا انتوا بقى خيالكم. وبكده نكون وصلنا لنهاية ملخص فيلمنا النهاردة. لو عجبكم الأسلوب والحكاية لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد ومثير أول بأول. استنونا في الفيلم الجاي ومع السلامة.